هاي فقراته 22 فقره خلال 15 يوم يسوي اصلاحات ويحكي باسم التظاهرات. لك منو انت تحكي؟ شهداء طيب دم يا ساقط. ما يبقى اي مدير فاسد. كل المدراء اقسم بالله يوميا على مدير. خلي يطلع، خلي يطلع احسن له. ما نريد الفاسدين والله، واحد واحد نصفيهم، حتى لو مدير مستشفى فاسد هم نطلع. ما نريد بعد ثلاثة، خلي نتحرك. اي اساءه ممنوع. هو راح يطلع. يطلع بس سمحوا يطلع يلا. سمحوا الاخوان، سمحوا الاخوان. هذه مظاهرات حضارية. لا حد يتفوه باي كلمة سوء. اكو موظفين. حتى خلي يطلع، حتى اقرا البيان، حتى اقرا البيان من الاطباء، خلي يفتهمون من مديرهم. بس اسمح لي سيد. عرفون هم الاطباء سووا البيان. يطلع الرجل، جيبوا لافتتنا حطوها. هاي موجودة. الاطباء يختارون. هاي راح الدكتور رياض، راح نروح للدكتور رياض. يطلع براحته. يطلع. يلا عيني. هم الاطباء يختارون. 7 مليارات سوت صحة باطله، اي غلط، اي اساءه ممنوع. الاطباء يختارون. اي هم بيانات يختارون.